بالنسبة للدرس اللي غادي تكتبو ليا هو هذا مونتاج اون سيغي. عنوان الدرس ديالنا مونتاج اون سيغي اي مونتاج اون باراليل، التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. مونتاج أولا كبيرة، مونتاج اون سيغي أولا صغيرة اكسبيريونس. اون رياليز ليكسبيريونس سي دو سو. عندنا مونتاج اون سيغي يعني هو هذا اوبسيرفاسيون ديالكم، هادشي كنا شرحناه. Lorsqu'on ajoute la lampe L2 en série avec la lampe LL, l'éclat de deux lampes et devient faible. Lorsque la lampe L2 est grillée يعني les lampes L1 يعني غادي نحذفو ولا يتلاف ولا غادي تطفى، يعني المصباح L1 غادي يحبس يتوقف. D'une manière générale, si dans un circuit en série, un récepteur est détérioré ou enlevé, les autres récepteurs ne fonctionnent pas. بالنسبة للconclusion, dans un circuit électrique en série, les dipôles يعني ثنائيات القطب sont reliés les uns à la suite des autres en forme qu'une seule boucle. يعني قالوا لنا هنا ملي كتكون التركيب على التوالي كتكون داك لي ديبول مركبة يعني فيما بعدها يعني مستقلة، يعني التركيب ديالها كل وحدة عندها المربط ديالها وكتكون لي حلقة واحدة دائما كما كتلاحظوا L1 و L2 والجينيراتور L1 و L2 والجينيراتور كيكونوا لي حلقة واحدة، يعني L1 و L2 كيكونوا لي حلقة واحدة ان سول بوكل مع الجينيراتور مع المولد. Remarque, la place des dipôles n'a pas d'importance si l'une des lampes indivise au grillé au divise يعني زولناها les autres sont éteints car le circuit est ouvert. يعني ملي كنزولو أحد بالنسبة للغوماك يعني في الملحوظة، ملي كنزولو أحد المصابيح كتصبح لنا الدارة ديالنا مفتوحة، يعني المصابيح الأخرى كتوقف. بالنسبة للمونتاج اون باراليل هو هذا، حنا هدرنا على داكشي يعني قلنا ملي كان المهم حنا هدرنا عليه في الشرح في الفيديو الأول. إذا نتوما اللي مطلوبين لوبسيرفاسيون غتكتبوها، الكونكليزيون الغومارك ديالكم. اللي عنده شي تساؤل حنا غادي نفتحو الحصة ديالنا، يعني غادي يسولني يعني في الحصة. لافونتاج ديال التركيب على التوازي دونزان يعني بالنسبة لافونتاج بالنسبة للتركيب على الافونتاج dans un circuit comportant des dipôles associés en dérivation, si l'un des dipôles tombe en panne. يعني قالوا لنا ملي كيكون في واحد الدارة كهربائية يعني العناصر ديالها يعني المصابيح أو محركات جميع المستقبلات مركبة على التوازي autre يعني كيقولوا autre continue دو فونكسيون، يعني بالنسبة للآخرين كيبقاو دو فونكسيوني يعني كيبقاو خدامين car il existe toujours une boucle fermée pour les autres dipôles. يعني قلنا على التركيب على التوازي مكتكونش عندنا حلقة واحدة، كل مصباح أو محرك إلى آخره، يعني كل مستقبل كيكون لي حلقة مع المولد. يعني واخا كنزول يعني مستقل على الآخر، يعني إلا زولنا أحد المصابيح الأخرى كتبقى خدامة. يعني علاش؟ لأن كل مصباح كيكون لي حلقة مع المولد، يعني ان بوكل. Dans un circuit avec dérivation, chaque dipôle en dérivation fonctionne indépendamment des autres. يعني كل بالنسبة ملي كيكون عند التركيب على التوازي كل مصباح كيشتغل مستقل على الآخر. يعني واحد المحرك ولا مصباح ولا مستقبل بصفة عامة يعني كيشتغل مستقل. بحال دابا حنا في المنازل ديالنا عندنا التلفاز، عندنا الثلاجة، عندنا مسخن كهربائي إلى آخره. إلا طفينا الثلاجة كتبقى شاعلة، يعني التلفازة كتشتغل مستقلة عن التلفازة، أو مسخن كيشتغل يعني مستقل عن الثلاجة. إذا هادو كاملين كيكونوا كيشتغلوا مستقلين. Exercice d'application. On considère le circuit électrique ci-contre. Comment aimanter la lampe L2 avec le moteur؟ يعني كيفاش ركبوا لنا L2 مع الموتور، يعني موتور يعني هاد الموتور وهاد
محرك. يعني نشوفو الريبونس، لا لامب L2 est montée en série avec le moteur. علاش؟ لأن كتلاحظوا بأن الجوج والموتور كيكون لي حلقة واحدة مع المولد، ان سول بوكل مع الجينيراتور. السؤال الثاني، on observe dans série l'on divise la lampe L2. يعني si on divise la lampe يعني إذا زولنا المصباح الثاني لو موتور يعني ما يبقاش خدام دو فونكسيون، يعني سيس دو فونكسيوني، et la lampe L1 و L3 continue ها غير يعني يبقاو مشتعلين، يعني ما غيطفاوليش. إلا زولنا L2 L1 و L3 ما يبقى لهم، يبقاو خدامين، يبقاو مشتعلين، ولكن M يعني الموتور ما يبقاش خدام. بالنسبة السؤال 3، on observe dans celle on divise la lampe L1. دابا غنزولو L1. ملي غادي نزولو L1 غتصبح لنا سيركوي اوفير. Si l'on divise la lampe L1, les lampes L2 et L3 ne brillent pas et le moteur aussi doit fonctionner car le circuit ouvert. إلا زولنا L1 غتصبح لنا سيركوي، إلا زولنا المصباح L1 غتصبح لنا سيركوي اوفير، يعني حتى شي حاجة ما غادي تخدم. يعني يعني غتصبح لنا سيركوي اوفير صافي ميبقى خدام حتى حاجة. إذا هنا غادي نقولو L1 L2 و L3 ما يبقاوش خدامين، ne brille pas. Et le moteur aussi de fonctionner، يعني قلنا الدارة غتصبح لنا